صباح النور، صباح الخير، صباح الزيونات. المهم البنات كلكم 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 قلتوا لي رضا جيب لينا شي مولات ال plaqueur تكون واعرة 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 واعرة. قلت لها غتعطيني نصور لك كل شيء، شي حاجة اللي top ديال ال top ديال ال top. البنات دابا تتعرفوا كاين اللي ما في استطاعتوش يشري الذهب، تيبغي يشري غا ال plaqueur هكا تيكون زوين. غنبداو باول pièce او قطعه، هي هذا ديال عصير الصابون. هذا الشيء راه فيه قالت لك جوده ما تيكحالش. شوف وهذا عصير الصابون، شوفوا هاد المشبك بلدي، شوف موديل ينسيك في موديلات في ديال الذهب والسداده ديال الذهب دايرين ليهم. شوفوا هاد البراسليات.